من مراكش، من الحق. وشد المراك شدوها، ها ويليهم عليه. مغبون بيت تبون وهاي اللي مغبون. سير هاك مراكي، سير هاك مراكي، سير هاك. وتنوض. امي اعوذ بالله من الخبث والخبائث. شكون انت؟ وتنوض خلاص، راه ما عندناش الوقت. انت كبران طرطوار طيرتيها مني خلعه. نوض، راه خصنا نمشيو لسويسرا نجيبو داك الكولونيل مروان اللي هرب لينا، لا يحل فمو ويشونا قدام المجتمع الدولي. صافي انا لبست ونوض. سبقني سبقني. خش خش مره الشرير، سير هاك سير هاك. وكيفاش ال plan ديال ديك الكولونيل مروان؟ راه ضربتي ليا قبيلة من كبران. واش انت ما جايب للدنيا خبر؟ هذاك الكولونيل ديال المخابرات كاين اللي هرب لسويسرا وطلب اللجوء السياسي. واش هو هذاك اللي كان مكلف لينا في كل كبيرة وصغيره، حتى من العطا ديال ولادي هو اللي كان مكلف بها. وراه غا مسالة وقت وغادي نشردنا حوايجنا الموسخين قدام عباد الله. علاقاتنا المشبوهة مع المنظمات الارهابية والمؤامرات اللي كنديروا باش نزعزع استقرار المنطقة، وزاد عليها الجرائم والاغتيالات اللي كنت كدير في العشريه السوداء. وراه هذاك اللي مشى تحل فمو راه مشينا فيها، داكشي علاش خاصنا نهزربو. اجي واش هادي الطريق ديال سويسرا بعدا؟ بان لي راه غير الخلا واقعين فار هنايا. وسبحان الله سي شنقريحه، والله الا كنت قال لك الخريطة وقيلا كان خاصنا نشدو الطريق الفوق، دابا صدقناها الطين لتحت. ولا اني مكلخ هذا، دابا خاصنا نجيبو الطوره. بلاتي اش هادشي كنشوف قدامي؟ يا ربي نكون غير حلم. وتوقف وتوقف.